السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس بخير؟ كما وعدتكم قلت لكم ودي غادي تجي مشه، هاد المشه ال gris اللي كنت قلتها لكم في واحد الفيديو، قلت لكم ودي راه غادي تجي تولد عندي. هذاك الشيء اللي كاين. البارح راها ولدت بالليل، ولدت 5 ديال الوليدات، ها هما تبارك الله. حبيبتي وحبيبتي، كاع ما تقوليش انا، كاع ما تقوليش. شوفوا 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 تبارك الله على مشيشات والزينات. هادي راه المشة ديال الزنقة، مسكينة راها تجي تاكل وتشرب وتمشي، ولفت دايما تجي للدار وتدخل وتريح هنا، ما نقولولهاش بصح ما كتباتش هنا في الدار، راكو عارفين. المهم كنقولوا لها يعني الا بغات تدخل تدخل، ما بغاتش ما تدخلش راه ما تدخلش. ايوا دابا الحمد لله راه تفكت على خير البارح، وراه ولدت 5، 1 2 3 4 5.